وجل انا بشي احساس كانك ضايق طيحا ما فيهاش احساس دي درت لي لايك كان درت لي لايك يعني جيتي تجيتي احساسه جمعنا حس حوسه يا عرفت ما وانا كنت غير نوريكم اللقطه تلقيت خويا وعطيتو الامانه وصافي هادشي اللي كاين تلقيت مع واحد صاحب تيسالنا تلقيت مع صحاباتي بورشتات تلقيت مع صحاباتي في السهروات شافوني شفتو هادشي اللي كاين الخطوة ديالنا خليكم معايا تركب دابا غادي غادي ناكل ياسر الطاحن حيت انا والله ما بغيت تقلت انا كليت الحمص ومع الكومون صافي دابا غادي نمشيو نمشي بالكار حيت الا بقيت كنتسنى طاكسي ما غاديش نلقى الفلوس ما كيكونش في العشية غنمشي للكار باش ندوز هو دامني ناكل الشوا خليكم معايا وهانتوما الخوج انا بشي احساس كانك بغايا كل طيحان ما فيهاش احساس دي درت لي لايك كان درت لي لايك يعني جيتي تجيتي احساسه جمعنا حس حوسه يا عرفت ما وانا كنت غير نوريكم اللقطه تلقيت خويا وعطيتو الامانه وصافي هادشي اللي كاين تلقيت مع واحد صاحب تيسالنا تلقيت مع صحاباتي بورشتات تلقيت مع صحاباتي في السهروات شافوني شفتو هادشي اللي كاين الخطوة ديالنا خليكم معايا تركب دابا غادي غادي ناكل ياسر الطاحن حيت انا والله ما بغيت تقلت انا كليت الحمص ومع الكومون صافي دابا غادي نمشيو نمشي بالكار حيت الا بقيت كنتسنى طاكسي ما غاديش نلقى الفلوس ما كيكونش في العشية غنمشي للكار باش ندوز هو دامني ناكل الشوا خليكم معايا وهانتوما الخوج انا بشي احساس كانك بغايا كل طيحان ما فيهاش احساس دي درت لي لايك كان درت لي لايك يعني جيتي تجيتي احساسه جمعنا حس حوسه يا عرفت ما وانا كنت غير نوريكم اللقطه تلقيت خويا وعطيتو الامانه وصافي هادشي اللي كاين تلقيت مع واحد صاحب تيسالنا تلقيت مع صحاباتي بورشتات تلقيت مع صحاباتي في السهروات شافوني شفتو هادشي اللي كاين الخطوة ديالنا خليكم معايا تركب دابا غادي غادي ناكل ياسر الطاحن حيت انا والله ما بغيت تقلت انا كليت الحمص ومع الكومون صافي دابا غادي نمشيو نمشي بالكار حيت الا بقيت كنتسنى طاكسي ما غاديش نلقى الفلوس ما كيكونش في العشية غنمشي للكار باش ندوز هو دامني ناكل الشوا خليكم معايا وهانتوما الخوج انا بشي احساس كانك بغايا كل طيحان ما فيهاش احساس دي درت لي لايك كان درت لي لايك يعني جيتي تجيتي احساسه جمعنا حس حوسه يا عرفت ما وانا كنت غير نوريكم اللقطه تلقيت خويا وعطيتو الامانه وصافي هادشي اللي كاين تلقيت مع واحد صاحب تيسالنا تلقيت مع صحاباتي بورشتات تلقيت مع صحاباتي في السهروات شافوني شفتو هادشي اللي كاين الخطوة ديالنا خليكم معايا تركب دابا غادي غادي ناكل ياسر الطاحن حيت انا والله ما بغيت تقلت انا كليت الحمص ومع الكومون صافي دابا غادي نمشيو نمشي بالكار حيت الا بقيت كنتسنى طاكسي ما غاديش نلقى الفلوس ما كيكونش في العشية غنمشي للكار باش ندوز هو دامني ناكل الشوا خليكم معايا